أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آئے ہم قرآن مجید پارہ نمبر 3 سورة البقرہ آیت نمبر 276 اور 77 کی مشق کرتے ہیں۔ یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات واللہ لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. یا زبر میم یم ہا زبر ہا یم ہا قاف پیش لام قل یم حق لام کھڑی زبر لا یم حق اللہ ہا پیش را ہر یم حق اللہ رازری با کھڑی زبر با یم حق اللہ الربا واو زبر وا یا پیش را یر و یر با زیر صاد بس و یر بس صاد زبر سا دال زبر دا صدا قاف کھڑی زبر قا صدقات تازرتی و یر بس صدقاتی واو زبر لام واللام کھڑی زبر لا واللہ پیش واللہ لام زبر الف لا یا پیش یو لا یو حاضر با حب لا يحب با پیش بو لا يحب کاف پیش لام کل لام زبر لا کل کاف زبر فا کف فا زبر الف فا کفار دو زرین کفارن الف زبر آثا زر یاثی اسیمیم دو زر من اثیمن الف زر نون ان نون زبر لام نل ان اللام زبر لا ان اللہ دال زر یاذی ان الذین نون زبر نا ان الذین الف کھڑی زبر آمیم زبر ما آمنون پیشوانو آمنو واو زبر وا عین زبر آ وا آمیم زرمی وا عمیل لام پیش سوالوس وا عمیلوس صاد کھڑی زبر سا لام زلی صالحا کھڑی زبر ہا صالحات زرتی وا عمیلو الصالحاتی واو زبر وا الف زبر آ وا اقاب زبر الف قا وا اقام میم پیش صاد موس وا اقاموس صاد زبر سوا لام کھڑی زبر لا صلاتا زبر تا و اقاموا الصلاة واو زبر وا الف کھڑی زبر آ و آتا زبر تا و آتا واو پیش زا وز و آتا وز زا زبر زا کاف کھڑی زبر کا زکاتا زبر تا و آتا وز زکاتا لام زبر لا ہا پیش میم ہم لہم الف زبر جیم اجرا پیش رو اجرو ہا پیش میم ہم اجروہم عین زین نون عند دال زبر دا عند را زبر با رب عند رب با زر بی حاضر میم ہن عند ربهم واو زبر وا لام زبر الف لا ولا خا زبر وا خوف دو پیشفن خوفن
आइन जबर आ लाम जबर या अलै हाजिर मीम हिम अलैहिम वाव जबर वा लाम जबर अलिफ ला वला हा पेश मीम हुम वला हुम या जबर हा यहजा जबर जा यहजा नून पेश वा नू यहजनू नून जबर ना यहजनूना यमहकुल्लाहु रिबा व युर्बिस सदक़ात वल्लाहु ला युहिब्बु कुल्ला कफ्फारिन असीम इन्नल्लज़ीना आमनू وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون आए हम इन दोनों आयतों की तिलावत करते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون इंशाअल्लाह आने वाली वीडियो में हम अगला सबक पेश करेंगे।